اسمعوا الفيديو للآخر وقولوا لي مين مثلي بالضبط. بس أول شي خليني أقول لكم hi guys، وتاني شي خليني أعمل مثل المشاهير story time. يا جماعة أنا من أول الأسبوع بعرف إنه أنا اليوم ما عندي شغل، عطلة، وأخذت مواعيد وأخذت كل شي على هذا الأساس. بقوم من كتر ماني شاطرة ونشيطة وميتة بالشغل، فقت بكير، لبست، حملت حالي ورحت على الشغل. فتحت لشوف جدولي انه وين انا اليوم. بتعرفوا انه اللي بيشتغل باستراليا على طول بيعمل ال rotation. ما الي اسم. اتصلت بالمدير عم اقول يا الله انا بالعادة بداوم يوم 4 بس ما في اسم. قالت لي انت اليوم مانك مداومه. وهيك طلعت يا الله انا شو عملت؟ لك انا شو عملت؟ رحت قصت الطريق ورجعت بثياب الشغل. لا وفوقها بعد ما وصلت على البيت تذكرت انه انا اول موعد اخذته بنفس المنطقة تبع شغلي، انه انا هلا شو المفروض اعمل؟ اصلا ما بلحق ارجع اطلع لفوق. المهم لغينا الموعد ورحنا على موعد ثاني ساعة وربع بعيد عني. شو رايكم؟ مين مثلي هيك نشيط باستراليا يا جماعة؟ وبيطلع بالاخير عيونه حمر لانه مو شبعان نوم. فاكتبوا لي بالتعليق، بحبكم كثير، bye.